إلزم كلام أكابر العلماء إلزم كلام أكابر العلماء واسلك طريق الحق دون عناء واثبت أخي ولا تكن متخبطا تنساق خلف الفتنة الهوجاء وادع الإله دعاء من لا ينفني عن سيره في ظلمة حلكاء واشدد يديك بحبل ربك إنه منجيك عند الشبهة الصماء وافتح مغاليق الحجاج بحنكة واردد بعلم قولة السفهاء قد بارك الله العظيم بعالم ثبت حليم غاية الفضلاء أعني ربيع الخير عالم أمة في رده نفع لكل ملائم أسمعتم عن حاله في صبره عند النصيحة معشر النصحاء صبر جميل قد يقول لحكمة حينا يقصر صنعة الحذقاء ليس الربيع على الخطا بمنزه أين الخطايا عصبة الخبثاء كلا ولا تلقوا التهام جزافة من أجل رد الحق كالجبناء قالوا كبيرا عمره متقدم قلنا كبير العلم والعلماء قالوا ثقيل السمع يسمع تارة قلنا ثقيل القول للضعفاء قالوا مسنا لم يعدوا فطنة قلنا لبيبا غاية الفطناء لا تطعنوا بالزور كل محذر من نهجكم يا ثلة الخصماء قلتم صعافقة قليل علمهم شمتم الأعداء في الأرجاء ساعدتم أعداء نهج المصطفى صالحتم الأشرار في الأنحاء قوم كبار علمهم متفرق قد جئتم بالكذبة الصلعاء